السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، السيد رئيس الحكومة، يشرفني أن أتناول الكلمة باسم الفريق الاشتراكي في هذه الجلسة الدستورية التي تأتي بعد أيام من عرض ومناقشة حصيلة نصف الولاية التشريعية الحالية، والتي عبرنا من خلال مناقشتنا عن تثميننا للإنجازات المحققة وانتقادنا لما لم يتم إنجازه، واقتراحنا كذلك لما نراه ضروريا من أجل تجويد وتسريع العمل الحكومي عامة والقطاعات ذات الطابع الاجتماعي على وجه الخصوص. فبالرغم من الزيادات في اعتمادات قطاع الصحة التي لا زالت لا ترقى لا لتوصيات منظمات الصحة العالمية ولا لمثيلاتها بالدول المجاورة، فإن بلادنا تعتبر من الدول الأقل إنفاقاً على صحة مواطنيها، مما يجعل القول بإعطاء أولوية لهذا القطاع شعاراً اجتماعياً مختزلاً في رفع من ميزانية الصحة فقط، والتي لا تتناسب مع حجم الخصاصة والانتظارات والتحديات المطروحة من قبيل الخصاص، ولكون باقي الإجراءات والتدابير المصاحبة تسير في الاتجاه المعاكس من قبيل الخصاص المهول وضعف الحكامة وما أثير في شأن التعيينات، بالرغم من تنبيهنا للسيد وزير الصحة في إطار أدوارنا الرقابية واستمرار تحكم اللوبيات التي تعبث بهذا القطاع الاستراتيجي. بعيداً عن لغة الأرقام، تعلمون جيداً السيد رئيس الحكومة أن قطاع الصحة قد نجح في تحقيق إجماع لدى جميع مكونات هذا المجلس الموقر ولدى غالبية وإن لم أقل جل المواطنات والمواطنين المغاربة، بحيث أصبح يشكل مصدر قلق بسبب ضعف السياسات العمومية المتعلقة بالصحة والغير القادرة على تلبية الحاجيات الضرورية والمتزايدة لعموم المواطنين. وفي هذا الإطار نسجل بكل أسف تفاقم الاحتقان والتوتر الذي يشهده قطاع الصحة، حيث ارتفعت بشكل ملحوظ احتجاجات وإضرابات كل الفئات من أطباء القطاعين العام والخاص، ممرضين، صيادلة إحيائيين، أطباء الأسنان، مبصراتيين، مروضين طبيين، تقنيين وإداري وزارة الصحة. كيف سيد رئيس الحكومة يمكن تأهيل وتحسين وتجويد الخدمات الصحية في ظل هذا الاختناق والتوتر، دون الحديث عن إضرابات طلبة الطب والصيدلة المقبلين على سنة بيضاء وأنتم تعون جيدا خطورتها بعد تنصل وزارة التربية الوطنية ووزارة الصحة من التزامها أمام ممثلي الطلبة؟ هذا التقهقر والاحتقان راجع أساسا إلى سوء تدبير هذا القطاع. السيد الرئيس، إن غايتنا ليس إعطاء صورة قاتمة، بل نقل الواقع ومجابهة الحقيقة بكل شجاعة وجرأة، بعيدا عن التفاؤل المفرط الذي سيؤدي لا محالة إلى تزايد الأعطاب التي يشتكي منها الجسم الصحي ببلادنا. ومن بين هذه الأعطاب التي تعيق الولوج للخدمات الصحية الضرورية ضعف وقلات البنيات الأساسية والتجهيزات الطبية، وإن وجدت فهي معطلة، التوزيع الغير العادل للموارد الصحية بما يستجيب لمبدأ العدالة المجالية ويحقق التكامل والالتقائية بين القطاعين العام والخاص. وفي هذا الصدد نسجل عدم التزام وزارة الصحة بإحداث المؤسسات والمراكز الاستشفائية التي تم تدشينها، CHU نتاع أكادير، نتاع طنجة ونتاع الرباط، والعديد من المستشفيات الإقليمية والجهوية، إقليم الناظور على سبيل المثال. كما نسجل الوضعية المأساوية لأقسام المستعجلات التي لم يبقى منها سوى الاسم. إن تيسير الولوج للعلاج بالنسبة لساكنات العالم القروي لا زال حلما تعترضه العديد من الصعوبات والعراقيل منها الذاتية والموضوعية، كضعف الاعتمادات المرصودة في هذا الإطار في إطار برامج تقليص الفوارق المجالية والاجتماعية. وفي هذا الإطار ومن أجل تكريس العدالة الاجتماعية وترسيخ مبادئ المساواة، فإننا نطالب بتوسيع شبكة المستشفيات والمراكز الصحية بالعالم القروي والمناطق الجبلية وتعزيز التغطية الصحية لفائدة ساكنة العالم القروي. وبالرغم من الخصاص الكبير في الموارد البشرية من أطباء عامين ومتخصصين وممرضين، يوجد أزيد من 600 طبيب بالمصالح الإدارية لوزارة الصحة. كيف يعقل؟ لا يستقيم السيد الرئيس باش نكونوا أطباء باش نخدموهم في المجال الإداري. كما نسجل وجود العديد من الاختلالات بالموارد البشرية التي تتطلب التدخل العاجل لتقويمها، ولكم أن تسألوا وزير الصحة. وفيما يتعلق بالتغطية الصحية، لا شك أن توسيعها لتشمل فئات جديدة
جيدة، خاصة بعد المصادقة على القانون المتعلق بالنظام التأمين الإجباري الأساسي عن المرض الخاص بالمستقلين، يشكل أحد أهم المكتسبات، إلا أن عدم إصدار المراسيم التطبيقية خاصة المتعلقة بالدخل الجثثي يجعل هذا القانون ميتا. وفي هذا الإطار نستغل هذه المناسبة لنثير معكم السيد رئيس الحكومة موضوع التأخير الغير المبرر في إصدار النصوص التطبيقية عامة، وتلك المتعلقة بوزارة الصحة على وجه الخصوص، بالإضافة إلى عدم الالتزام بإرفاق مشاريع القوانين بدراسة الآثار التي لا يخفى عليكم أهميتها. السيد الرئيس، السيدات والسادة، من غير المقبول اليوم ونحن نتحدث عن تعميم التغطية الصحية والمساواة في الولوج إلى الخدمات الصحية أن نعيش أحداثا مؤسفة ومؤلمة، من قبيل وفاة 5 أطفال في الشهور الأولى من هذه السنة لمجرد أن وزارة الصحة رفضت أن تعترف بمرض التليف الكيسي كمرض مزمن مشمول بالتغطية الصحية ومدرج ضمن الأمراض التي تخضع للكشف المبكر. إن عدم التعاطي الإيجابي والمسؤول مع الأمراض النادرة المعترف بها دوليا يشكل خلقا لأهم الحقوق الأساسية المنصوص عليها في الفصل 31 من الدستور 2011، ونعتبره في الفريق الاشتراكي تخلي الوزارة عن المصابين بهذه الأمراض وذويهم الذين يعانون في الصوت. وإذ نشيد بالمجهودات المبذولة في إطار توسيع قاعدة الولوج للدواء والتحفيز على اعتماد الأدوية الجنيسة، إلا أننا نسجل وبكل أسف فضيحة نفاذ الأدوية الخاصة بمرض التهاب الكبد الفيروسي ليباتيتس سي منذ 2015 الذي يستفيد منه أزيد من 6000 مريض، على الرغم من توفرنا على 3 مختبرات وطنية تتصنع هذه الأدوية بأثمنة مناسبة. وهنا تطرح مجموعة تاع استفهامات وعلامات الاستفهام. كما سجلنا أن أزيد من 20% من الأدوية التي تشتريها الدولة تتبرم وتتحرق. أين هي الحكامة الجيدة؟ بالنسبة للرميد السيد الرئيس، نريد حلولا واقعية حقيقية لا ترقيعية وظرفية. وأخيرا، إننا في الفريق الاشتراكي ندعو إلى تنظيم مناظرة وطنية حول الصحة العمومية في أفق تنزيل مخرجاتها، وأن نجعل من سنة 2020 سنة الصحة للجميع، وكذلك الإسراع بإخراج الوكالة الوطنية للأدوية والمجلس الاستشاري للصحة، وذلك عبر تجنيد كل الطاقات الحية ببلادنا وانخراط كل القطاعات الحكومية المعنية والمؤسسات والفاعلين الخواص والجماعات الترابية. السيد رئيس الحكومة، صحة المواطن المغربي هي أولى أولويات وزارتكم وشكرا، حكومتكم وشكرا. شكرا للسيدة النائبة.